النهارده هنعمل حاجة من أحلى الحاجات اللي بتتعمل في التدخين، الsmoked sausage أو السجق المدخن. النهارده بالتحديد هنعمل حاجة اسمها hot Texas links. hot Texas links من اسمها هي فيها شوية spicy فهتبقى حراقة شوية. هنبتدي أول حاجة هنعمل الخلطة بتاعة التوابل اللي هنحطها عليها. واحنا بنبتدي عشان نعمل الخلطة عايز انوه عن حاجة ان انا مستعمل كيان بيبر، ده نوع من انواع الشطة، تقدر تستخدم اي نوع عندك. وطبعا الكمية بتاعت الشطة اللي انا حاططها دي حاجة نسبية، انا عاملها ان هي تبقى متوسطة، لا انها تبقى حراقة ولا ان هي ميبقى لهاش طعم. برضو دي حاجة تبقى انت تقدر تزود او تقلل فيها زي ما انت عايز. هنبتدي نعمل خلطة البهارات اللي هنتبل بيها السوسج. المقادير هتبقى مكتوبة بالظبط في الديسكريبشن. هنبتدي بملح، فلفل اسود، توم باودر، بصل باودر، بابريكا مدخنة، كيان بيبر، ومسترد سيد انا طحنة مش ناعمة، طحنة خشنة. مسترد سيد طحنة خشنة. واخر حاجة معانا لبن بودرة منزوع الدسم او لو فات، وده اللي هيخلي اللحمة تتماسك مع بعض ويخلي البروتين يعمل بوندنج مع بعض ومبقاش مكلكع. هنخلط كل ده بقى كويس قوي. دي اللحمة المفرومة، أنا هزود لكل كيلو لحمة 250 جرام دهن أو 250 جرام بوش، وده اللي هيزود التساق اللحمة ويخلي اللحمة ما تنشفش لما تتعمل. فأنا جايب البوش مفروم لوحده وهزوده على اللحمة، وهحط عليه البهارات اللي احنا عملناها، وهقعد اقلبها واعجنها كويس قوي في بعض. انا نقلت اللحمه في صينيه اكبر عشان اعرف اعجنها براحتي. دلوقتي انا بقالي 10 دقايق بعجن فيها، ودلوقتي المرحله دي هبتدي ازود لها ميه خفيف بحد اقصى 10% لكل كيلو. يعني الكيلو هزود له 100 مللي، هزود 10% من الحجم بتاعها. الميه دي هتساعد ان اللحمه تمسك في بعض، وان اللبن يخلي اللحمه تمسك في بعض اكتر وتطلع البروتين اللي فيها عشان يتماسك. انا دلوقتي هاخد حته احطها في طاسه اسويها عشان اعرف البهارات مظبوطه ولا لا قبل ما احطها واحشيها في الكيسنج. ودي الحته اللي انا خدتها عملتها، شوحتها بس في الطاسه عشان ادوق التتبيله عامله ازاي. التتبيله مظبوطه وملحها حلو تمام. ده يا جماعه هنك بقري، انا نقعه في ميه بقالي حوالي ساعه. هنبتدي نمسك طرفه نفتحه كده وندخل ميه جواه. احنا عايزين ندخل الميه جواه عشان الميه تمشي، لو في اي كلكعه او اي حاجه مبرومه فيه يفكها، ولو في اي ملح برضه زياده جوه يطلع معانا. في نفس الوقت الميه دي لما بتبله من جوه بتبقى سهل ان هو يتدكك في القمع او في المدفع عشان نحشيه. انا كده همشي بيه لغايه اخره. اذا جبت اخره هعمل نفس الحركه دي تاني، احط شويه ميه وابتدي ادككه في المدفع عندي. كده انا الهنك كله حطيته في المدفع. كده هنبتدي بالمدفع بشويش لغايه ما نلاقي اللحمه ابتدت تطلع. واخدين الهنك كده،
احنا كده خلصنا حشو السوسج. هنبتدي نقسمه بقى ايه لينكس. انا هعمله تقريبا 10 سنتي، لفها في اتجاه واللي بعدها لفها في اتجاه العكسي، اللي بعدها كده. خلصنا اللينكس. اهم نقطة بقى دلوقتي ان احنا محتاجين نشيل الهوا ده بتوث بيك، خلة سنان او دبوس، وهنقوم مخرمين كده عشان الهوا ده يطلع. اي حتة نلاقي فيها هوا هنقوم مخرمينها كده عشان الهوا يطلع. كده السجق جاهز. هدخله التلاجة ساعتين عشان بس ينشف شوية، يتشمع، وبعد كده نحطه على السموكر. كده فات ساعتين الساسج في التلاجة. السموكر جاهزت، وصلت 175 فahrenheit وجاهزة ان احنا ندخل الساسج. نبتدي نرص الساسج. و175 مش لازم، يعني اي حاجة ما بين 175 و200 عشان يبقى low temperature، ما يبقاش حاجة فوق ال 200. فات 4 ساعات ودرجة حرارة الساسج الداخلية وصلت 150 فahrenheit. وده شكله كده، هو جاهز انه يخرج. انا مجهز طبق فيه ميه وتلج عشان نحط فيه الساسج عشان يوقف السوا بتاعه ويجمد الدهون جواه من غير ما تكلكع في حته واحده. وهخلي حتتين يوصل درجه حرارتهم 170 عشان نجربهم ونشوف عاملين ازاي. لا يا جماعه، شكلها بعد ما سبتها تقريبا حوالي تلت ساعه كمان وصلت حرارتها الداخليه 170 وجاهزه على الاكل. سامعين الصوت السناب بتاعها وكمية الجوسز اللي طلعت منها. نقطعها وندوقها. حلو جدا. كده يا جماعة احنا وصلنا لآخر الفيديو بتاع النهارده. الساسج اللي حطيته في المايه اللي بتلج حطيته 10 دقايق وشيلته. هسيبه في التلاجة لغاية بكرة الصبح، وبكرة هحطه في زيب لوك أو في فاكيوم سيل أو حتى في أكياس عادية وأحطه في الفريزر. وأما عاوز استخدمه هطلعه من الفريزر يفك، وبعد كده يتشوي أو يتشوح لغاية ما درجة حرارته الداخلية توصل 170 فahrenheit. جربوه وقولوا إيه رأيكم. سلام.